Bonsoir, Malcolm Nizam de K-Pop City. On se retrouve encore une fois pour un unboxing. هاد المرة غادي unboxy the Neozone Punch, the final round repackaged album ديال NCT 127. كنت بغيت ندير داك الالبوم، كنت بغيت انبوكسي بعدا الالبوم ديال نيوزون العادي ياك مي هذاك كنت ديجا درت ليه انبوكسينغ هذا حيت كنت شريته قبل وحليته دونك عارف شنو فيه وكلشي دونك اللي جيت نعاود انبوكسي غادي تجي شويه غادي تعاود شويه في الشكل دونك من الاحسن هاد بانش عمري ما حليته اول مره دابا هادي زعما جو في ديكوفير اون ميم طون كو فهمتي وهاد القضيه اللي زوينه ثاني عجبتني بزاف وهذا الالبوم كنت بنشري من شحال هادي bref. Pour ceux qui demandent, pour mettre ça au clair, l'album vous pouvez le trouver sur notre site kpopcity.ma. C'est simple. Donc voilà. On commence. Hop. شوفوا القدام عرفتي شو جايان شو تايونغ جونغوو وجوني راه ما يمكنش شوف اوكي. On passe au côté عندك NCT 127 tracklist شحال زوينه. عندك بانش وعندك الانترلود ديال نيوزون هذه هي شتا انترلود نيوزون هاد ça dure ça dure même pas واحد 1 minute فهمتي ولكن راه عندك واحد الانسترومونتال قاصح بزاف. Allez, je commence. عرفتي ديكسيتاسيون طالعه دابا سنحيد هذا عندك اب هذا كيتحيد داكور كيكون من فوق منو داكور فهمت. اوكي عندك هاد البوشيطه هادي ما خصنيش نخلي عليها سي سيور. عندك اشهارات عرفتي قلت لي بوستر غادي نحيدها حتى الاخر ندير ديكوفيرت. غادي نحيد الكونتون ديال الالبوم اوف كام وغادي نرجع. الوغ فوالا كلشي محيد. اون كومونس. Déjà, عندك واحد الحاجه سي كو لا سونساسيون ديال الالبوم عرفتي الالبوم حنين كتحس بيه زعما ماشي تشيب في الشده ديالو كيبان زعما دو فالور ما علينا. Let's go. سي زوين شو شحال زوين حتى عندك واحد لي في بحال كيفاش نشرح لكم هذه تيل جوني تايونغ يوتا دو يانغ جيون جونغو مارك هي تشان بحال اون illusion d'optique فهمتي كيبان لك اون بليس مع ديك ليد رينغ لايت كيجي عرفتي كنت ناغي نشد السي دي ونديرو في السي دي بلاير اللي عندي. اوكي يلا نبداو. هادي جروب ايمج غادي نقرب باش كلشي يبان لكم مزيان. شوف مارك لي جيان جوني هيتشان شو يوتا حقيقة يوتا جاني في شكل في هاد لاكوب هادي شوف تايونغ وليسلي هاد الايرا كاملة شو كيبان هو جايان بجوج. عندك هذا اب شو تي ال شو دو يونغ. اوكي زيد نيكست داكور بلانك بيج. عرفتيني شو كنكره الالبوم بحال هكا كنكره الالبوم اللي فيه الجنب سا مونبيش اني نشوف لو ريست ديال البنادم. شو دابا تايونغ ما كيبانش لينا اوكي ماشي مشكل. شو مارك شو جاي عرفتي تايونغ وجونغو كيبانو كيوت اس اف بلا ما نقول اف وورد. مارك شو ماي جاد ستيلي بي ام دبليو. عرفتي تخيلي تكون عندك جاكيطه ديال ان سي تي 127 بحال هكا. واو يوتا
NCT شو تايونغ كيوت راه ميمكنش مستين كي جات هاد الهير كولر مع جانغ جات زوينه في الحقيقه جات زوينه بزاف عرفتي بالنسبه لديك NCT 2020 ريزونانس عرفتي كي غيكون انا ملي داروا NCT دريم معاهم حيت ديجا ما كنتش كنتصنت بزاف NCT دريم شو جونغوك داير بريف ما كنتش كنتصنت NCT دريم بزاف حتى نهار خرجوا داك التيزر ديال رايدينغ هو داك التيزر ديال رايدينغ عرفتي كان زوين بزاف وقلت صافي هاد المره خصني ضروري نتصنت ليهم شدويا دونك فوالا قلت لكم باللي ملي خرج التيزر ديال هذاك قلت ضروري خصني نتصنت ليهم و افكتيفمون ملي خرج داك التراك ملي خرجت بقيت كنعاود فيها والام في كان زوين بزاف شو تي ال جوني هذا مكتوبه فيها مكتوبه فيها جوني شو مكتوبه جوني في الجاكيته ديالو شفتها اوكي وهذا مكتوبه فيه تيل اوكي جيت كمل هاد التصويره ديال جايان واو ميمكنش كي شي واعر انكرويابل شتي اوه عرفتي دابا عرفتي تصويره مورا تصويره كيوت مورا كيوت راه ميمكنش راه فهمتي كيشوتيوك وحده مورا وحده راه ميمكنش ترى overwhelming شو مارك لي نيوزون اوف شو تايان انا شي الديسك لي بعدا ملي خرج ديك الالبوم ديال نيوزون الاول ماشي هذا ديك الليموني ملي خرج عرفتي ديك كي بقيت كنعاود فيها واحد 3 سمان مينيموم ليتو بقيت كنعاود فيها 3 سمان متابع عرفتي كنتخيل كل نهار كامل كنبقى ندير لي زيكوتور ولا الكاسك في بيسي ولا اي حاجه كنبقى نسبامي نعاود فيها شو جونغو كيوت يوتا شنو مكتوب عنده NCT 127 مانوش السميه ديالو دو يونغ جا ممثل اللي حق بزاف في الكومباك شو هيتشان شي البار ديال هيتشان و جونغو في كيكيت عرفتي راه واعر عرفتي واحد الفايب ميمكنش اوكي دارينا لو غون تيكار تي ال اوكي بقى يولي يدير لو غون تيكار شو جوني في الحقيقه شو جوني عرفتي يقول لك جوني راه جاي يستير لك الجيرل فريند ديالك غادي يجي غيقول لك كيمي ذا NCT 127 في الجاكيطه اوه يوتا اوكي صافي دابا قدا عليا في هادي شو بحال قلتي شي هارلي كوين فيرجن ديال فهمتي ميل فيرجن زعما نيو كولتشر تكنولوجي من جهه الاخرى باينه واو اش كيسلايو نقرب لكم هاد ليماج باش تشوفوها مزيان تي ال عندك مارك لي هيتشان وجوني ما عرفتش واش خباركم ولا لا بلي جوني كان في تريني دايز ديالو كان كيدير المهم كان زعما تريني مع اكسو ممبرز مع كاع الاكسو ممبرز والاكسو ممبرز ديبيوتاو قبل منه الوغ كو هو اللي سوبوزي انه ديبيوتي معاهم مي اس ام ركالاو خلاو منه are we complaining though لا شو تايونغ عرفتي تايونغ خنزيره قاصحه شو جونغو سنقرب لكم شو جونغو شو يوتا ما كيبانش مزيان خصني بحالو باش يبان مزيان شو جايان خصك تشوفو مزيان هادي خصك تشوفو مزيان حيت ما شفتوش خصكم تشوفو دو يونغ
عرفتي تهلاو فينا في زعما تهلاو فينا في الفوتو بوك شي بزاف ديال التصاور كاينين not gonna lie هي تشانغ سوا اوه تيونغ شو كي كيبان عرفتي هاد التصويره هادي مني شفتها النهار الاول حيت كانوا بوستاو كنت شفتها في انستغرام عرفتي واش بوستاو واو جيز والجاكيت اون بلوس مكتوب فيها نيوزون مكتوب فيها ان سي تي 127 وقيله في العقل تكون مكتوبه تيونغ نيت هاد كولور دو شفو جات معاه واعره وكان دايرها نيت في هاد كولور دو شفو كان دايرها نفسها فاش طلعت في البيوند لايف ديال سوبر ام وكان كان دار البيرفورمانس ديال ديك جي تي اي وكان دار بنفس الهير كولر جات مستيليه شو دو يونغ شو جانغو راه يعافاكم بليز هاف ميرسي خلينا الوقت باش نتنفسوا عرفتي هاد الميك اب اللي كيديروا ميلكي سكين كيجي زوين جانغو كينج بيهيفير جايه فاش كتشوف اوكي خلينا نسكت اوه تي ال عرفت تسمتو ديك الفير 127 ولا لا كنت كنعت هذيك كنفيق بها كل صباح ولو ديبي ديالها الي دو فهمتي ودرتها في لالارم وكل صباح كنفيق عرفتي كتبدا ديك تسمع ديك تين تا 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 ما علينا هذيك لو ديبي عرفتي زوين فاش كتفيق فيه عرفتي كتفيق اون بون هومور شو هي تشان الهير كولر كي زوينه شي جوني خصهم يخليو ليه الشعر ناتوريل غير يقادوه زعما غير يديروا شي هير ستايل وصافي بلا ما يبقاو يصبغوا فيه حيت شوف هاد لا كولور هادي اللي سامبل ناتوريل فهمتي بران فهمتي كولور برون كتجي زوينه مخصهمش يبقاو تداو لهم بدوك الهير كولرز overly flashy شو ماركلي ما تمنى مع الباتي لا بات ديال البيسبول جونغو مستيلي بزاف جوني في الكومنتس قولوا لي شنو كتظنوا على سوبر هيومن حيت باقي كنعقل شي ملي خرجت سوبر هيومن ما كنتش ديك الساعه كنت الان سي تي كاع بتاتا مي انسويت طحت على ديك سوبر هيومن في واحد البيست اوف زعما كومبيليشن ديال كي بوب سونغز وطحت فيها انسويت طلعت عرفتي واعره ولكن صدقت بانت لي زعما الفيوز ديالو في يوتيوب داكشي كامل زعما اندر ريتد بزاف ما عندهاش بزاف ديال الفيوز تستحق اكثر شو مارك اسمح لي نقص هادي مي واش غادي ندوي على هاد الهيركات هادي ولا لا اي واحد غدا بهاد الهيركات غتجي معاه مزيانه شو الجلسه واش السبرديله نقيه عرفتي هاد السبرديله نقيه ولكن وسخوها شويه بزاف فهمتي بالعاني وسخوها بالعاني باش تبان زعما راها ريغولر مارك لي عطاني جروب فوتو شوف عندي واحد بالواحد عندك جوني هيتشام جايون عندك مارك لي عندك تي ال عندك جونغو عندك دو يونغ عندك تي يونغ عندك يوتا ما كيبانش بزاف حيت جا في القنت ديال الفوتو بوك وها علاش دويت لكم في الاول سي بينيبل سي ترو بينيبل مي ماشي مشكل اوكي عملنا باش تصاور فيرست تايم نشوف الهير زعما اللينس كولر عرفتي شنو في التصوير هادي ضارب اون لونتي في عين اليمنيه ديالو هنايا وما ضربش اللونتي في العين الثانيه زوينه NGL هيتشان دابا دايرين كلوز اب فوتوز فهمتي جاو زوينين اوكي مارك لي
وي ولكن هاد لي لونتي ردو بحال شي كروكوديل ولكن كيو ستيل كيو. هاد الهيركات زوينه، هاد الستيل زوين. ما نكذبش عليكم ملي داروا الكومباك ديال كيكيت وكانوا دايرين ليه دوك لي ماش في الصفر ما جاو زوينين، حيت نشرح لكم شو جايين كي داير. حيت دوك لي ماش في الصفر اون فوا ديكولوري الشعر كيولي ستيف اي اف، عرفتي كي الشعر كيولي بحال شيك بحال الكارطون فهمتي. ومع اون فوا لي شو كيديكولوري كيولي خايبين، ودونك هذيك ديك لا ديفيرونس ديال ليطا ديال الشعر بانت في ديك الهيركات اللي كان داير هو. شو جانغو شنو ايماجيني بلا تخيل شو غير التيشيرت بوحدو جا زوين. واو اوكي دو يونغ فوكال هذه الفوكالز. ou Johnny les lentilles là maintenant les mettre les lentilles en plus. Allez brown eyes chocolate eyes Utah ستيلي في حقيقة. علاش هما فاش كيجيو يضربوا هاد الضربه زعما ديال فاش كيجيو يديروا هاد الضربه ديال لي سورسي كتجي معاهم ستيلي، وفاش كنجي ندير انا كنجي لا علاقه. وما بقى عمري بقيت عاود درتها، كندرتها مره في 2017 وما عمري عاود درتها حيت جيت خايب. damn anyways TL هادي دا كيسلي كاع الكومباكس بديك الهاي نوتس ديالو. عندك كيكي، عندك سوبر هيومن، عندك هادي بانش بزاف تكايس علينا. او انترلود حتى ما تنساش الانترلود، لا هادي بريلود شكون خربق. كيكي ها هي. عندك Daydream زوينه حتى هي لو ديبي ديالها، ما يمكنش شحال حنين لو ديبي. هاو الانترلود، عندك بريلود مازال ما تصنتش ليه. انترلود ديال نيوزون انكرويابل. شكون لي كومبوزاها ما عرفتوش. اوكي ماشي مشكل. sit down elevator 127 not alone. اوكي شوفوا هادي حيت مازال ما ساليناش. شوفوا شحال مستيلين. شو دويان شو جايان يوتا جونغو مستيلين ما نكذبش. سي ديجا فيني سالينا ديجا. اوكي غادي نوريكم شكون جاني في البوست كارد. انا ديجا شفت ولكن نتوما مازال. Let's go. Damn. شحال مستيلي. الكولور دو شو جات زوينه والهيركات نيت جات مزيانه. عشنا في الحقيقه راه ريسبكت الهير دريسرز ديال الاس ان. واو اوكي غادي نحط هذا هنا، غادي نحط هذه هنايا pour faire un peu d'ordre. باش نبداو بالسيركل كارد ولا فوتو كارد؟ غادي نبدا بالسيركل كارد. شكون جاني مازال ما شفتش. اوكي عطيني عفاك نقول لك بغيت يا اما مارك يا اما جايان يا اما تيان. مارك لي نايس عندي الزهر. اوكي شو الزهر كي داير. يس شحال كيوت. ماشي كيوت باداس ما نكذبش. اوكي هادي. اوكي الفوتو كارد شكون جاني ما عرفتش السيناتور كبير. اوكي ما عرفتش اش ديال من.
Ok, let's go. واحد جوج ثلاثة. Oh my god! That's a giant Johnny! Oh my god! واش تفهمي باش ما نغوتش؟ واش شفتي الزهر كي داير؟ واش شفتي الزهر كي داير؟ اوه ماي جاد. شوف انا عندي زهر كيهز حجر this time، غير هاد المرة ماشي ديما، مي هاد المرة عندي زهر NGL. اوكي واو ميمكنش. اوكي دونك مازال عندنا SM Global Shop اشهار nobody cares، وعندنا هادي شنو هي؟ ما عرفتش شنو هي. اوكي let's see. اوكي ميمكنش. بوست ميني بوستر ماشي بوستر كامله ولكن صغيره، مي ماشي مشكل مزيانه. I'm not complaining. شو شحال كيوت. عرفتي داير نعلقها في الدار في البيت. عندك all members وهنا مكتوبة NCT 127 final round. اوكي. Donc voilà, c'est la fin de l'unboxing. عرفتي تحفيل جايان ومارك تخيلوا ملي انونسيتهم كنت بغيت في الاول كنت بغيت قلتي اما مارك يا اما جايان يا اما تايون، وتحفيه مارك وجايان ما يمكنش. Anyways, alors voilà, c'est la fin de la vidéo. Si vous avez aimé l'unboxing de l'album, n'hésitez pas à laisser un pouce bleu et à vous abonner. Ça nous motive énormément, vraiment. Ça nous motive bzaf باش نكملوا ce qu'on fait pour faire une chaîne d'unboxing. N'hésitez pas à nous laisser vos retours dans les commentaires. Il y a quand même des conseils ou là, des critiques, des choses à nous dire, ou sinon il y a quelqu'un comme jamais une recommandation de l'unboxing, je nous un unboxing pour la prochaine fois ou les prochaines fois maintenant. N'hésitez pas à nous dire ça dans les commentaires, il y a comme recommandation. Et puis dites-moi dans les commentaires s'il vous plaît qui est votre bias. ما نقدرش نقول لكم OT9 en même temps ما عنديش bias واحد. انا كيما قلت لكم عندك ماركلي جايان وتايونغ، هادو هما التوب 3 اللي عندي زعما بيست زعما لي 3 ميور بالنسبه ليا 3 biases ديالي. N'hésitez pas à nous partager ça dans les commentaires. Donc je vous dis à très bientôt, à la semaine prochaine et gros bisous, au revoir.